الوغ وصلنا لي 4 اكزومبل الاخرين ديال ليكزارسيس 3. هاد لي 4 اكزومبل اللي بقاو لينا ثلاثه منهم نورمالمون فيهم القيمه المطلقه، يعني لا فالور ابسولي. دونك كاين الجديد. الوغ هاد الجديد نورمالمون غادي يخلينا نتكلموا على واحد لا ريلاسيون، واحد لا بارتي في الدرس ديال لي زانتيغرال ديال التكامل اللي هي لا ريلاسيون دو شارل، علاقه شارل. بيان سور كتعرفوا شنو هي علاقه شارل اللي شفتوا في المتجهات في ترون كومان جو كخوا وحتى في 3 اني كوليج. دابا كاينه لا ريلاسيون دو شارل في الانتيغرال. شنو هي لا ريلاسيون دو شارل في الانتيغرال؟ تو سامبلومون سي اون ان انتيغرال دو، بيان سور انا كنتكلم على لي بورن المحدات منين كيبدا الانتيغرال وفين كيسالي، يعني كندوي على اش؟ على هاد لي بورن. كيبدا مثلا من واحد العدد نقولوا ناقص جوج وكيسالي في العدد 5 هاد الانتيغرال. من حقك تقسم الانتيغرال لدي زيتاب، دو زيتاب، 3 زيتاب، حسب اش كيبان لك انت. بمعنى اخر تبع معايا ليكزومبل. عندي الانتيغرال ديال لا فونكسيون اف دو اكس من ا لسي. بامكاني الا احتاجيت باش تسهل لي الحساب نقسم الانتيغرال من ا لبي ديال لا ميم فونكسيون بيان سور، ونزيد عليه انتيغرال واحد اخر من هاد بي باش ساليت هنايا حتى للسي. اذا هنايا بحال كنخيطوا باش كنخيطوا بهاد بي. داكوغ؟ باش تزيد تفهم ليكزومبل اكثر غادي نمشيو نعمل سيدي ليكزومبل ان اللي هي الانتيغرال ان اللي عندنا. الانتيغرال ان اللي عندنا لي بورن ديالو ولا المحدات ديالو موان 2 0 ديال اش؟ ديال القيمه المطلقه ديال اكس بلس 1 دي دو اكس. كنعرفوا ان في الطابلو ديال لي فونكسيون بريميتيف نورمالمون اللي خدمنا به بزاف في لي زيكزارسيس ما كايناش عندنا شي ريلاسيون فيها القيمه المطلقه. اذا انا وانت وهي غادي نلقاو راسنا اون فاس مع اش؟ مع واحد التحدي اللي هو خصنا نحيدوا القيمه المطلقه. الوغ باش تحيد القيمه المطلقه تو سامبلومون غادي نرجع بك للذاكره للترون كومان. ترون كومان نورمالمون القيمه المطلقه لاي حاجه قدامها جوج ديال المسائل تقدر تساوي جوج لا اقل ولا اكثر. مثلا القيمه المطلقه لاكس، هذاك اكس اعتبره بيان سور اي شيء، اي حاجه، اي فورمول. دونك القيمه المطلقه لواحد الحاجه هي اكس، يا اما غتساوي كندوي القيمه المطلقه لا فالور ابسولو دو اكس غتساوي يا اما اكس يا اما ناقص اكس. امتى القيمه المطلقه ديال واحد ديال اكس كتساوي اكس؟ الا كان ديجا اكس موجب. القيمه المطلقه ديال 4 4، القيمه المطلقه ديال 7 7، القيمه المطلقه ديال 10 10. دونك لا فالور ابسولو ديال شي حاجه كي هي بوزيتيف سي لو ميم. داكوغ؟ دونك هي دونك لا فالور ابسولو ديال 9 ديال 9. مزيان. دابا اجي الا كانت في وسط القيمه المطلقه سالب، مثلا القيمه المطلقه ديال ناقص 4، القيمه المطلقه ديال ناقص 4 كاين اللي غيزرب غيقول لي هي 4 وعنده الحق. علاش؟ لحقاش في دماغنا القيمه المطلقه لناقص 4 بما ان بانت لي ناقص 4 سالبه في الطريق قبل ما نقولها ضربتها في ناقص باش عطاتني 4. اذا القيمه المطلقه ديال شي حاجه سالبه راه كتساوي المقابل ديالها اللي كيكون بالضروره موجب. اذا القيمه المطلقه ديما تعطيك الموجب، القيمه المطلقه ديال شي حاجه موجبه هي نفسها لحقاش موجبه. اما القيمه المطلقه ديال شي حاجه سالبه فراه كتولي المقابل ديالها، يعني خصك تضرب في ناقص. داكوغ؟ دونك بور سيت ريزون علاش غيتافيشي ليكم نورمالمون او علاش افيشيت ليكم بيان سور القاعده مكتوبه واضحه وضوح الشمس لحقاش درناها في ترون كومان. داكوغ؟ دونك شدوا معايا هادشي اللي قلت في القيمه المطلقه اللي غنعاودوا بهذا الشكل بسيط بزاف. القيمه المطلقه ل x تساوي x اذا كان x موجب، والقيمه المطلقه ل x تساوي ناقص x اذا كان x ديجا سالب. مزيان. دونك انا بغيت نتخلص من القيمه المطلقه لابد ندرس هادشي وسط القيمه المطلقه واش موجب ولا سالب. وسط القيمه المطلقه عندي x بلس 1. الوغ x بلس 1 نورمالمون اي تلميذ داز في ترون كومان وعاشي شويه داكشي اللي كيدار يقدر يوضع لنا جدول الاشاره ديال x بلس 1. الوغ شنو هو جدول الاشاره؟ تو سامبلومون جدول الاشاره تبع معايا. غادي نعمل نعم سيدي Monsieur X. Bien sûr, Monsieur X كينتمي ل R. إذا من موان لانفيني بلس لانفيني. لا فورمول اللي عندنا اشنا هي لا فورمول؟ لا فورمول اللي عندنا هي X بلس 1. هاي بيني وبينك X بلس 1 فين كتنعدم؟ يعني دماغك خصو يدير X ملي نقول X بلس 1 فين كتنعدم دماغك خصو يدير X بلس 1 تساوي صفر. يعني أن X تساوي ناقص 1. بمعنى آخر امتى هاد لا فورمول كتعطيني زيرو؟ إلا عوضت إكس باش بناقص 1. وهاد الخدمة يقدر يديرها أي تلميذ يمشي للوزارة ويدير إكس بلس 1 كتساوي زيرو، كتعني أن إكس شحال كتساوي موان 1. دونك هنا غادي نجي وغادي ندير موان 1. دونك إلا مشى حتى كان إكس هو موان 1 النتيجة اللي كتكون عندي هنايا صفر. الدرجة الأولى هذه ماشي الدرجة الثانية. دونك الدرجة الأولى على اليمين كتحكم الإشارة فاش مضروب إكس. فاش مضروب اكس هنا يعني شنو معامل لاصق اكس؟ هو واحد ما كيبانش. دونك واحد موجب، اشاره لاصقه باكس موجبه
دونك هنا غتكون الاشاره زائد. اما هنا كيكون العكس. هاد القاعده قلت لكم دابا ديال شي حاجه من الدرجه الاولى، كتنعدم في عدد. على اليمين كتشوف الاشاره الى لاصقه في اكس، تقدر في شي امثله تلقى ناقص، هنايا كاين بلوس درت بلوس، وهنايا درت العكس. دابا سمحوا لي، غتقول لي اش درت هادشي، نقول لك دابا فكر معايا شي شويه. دابا غنتكلم على القيمه المطلقه لاكس بلس 1. ملي كتكون اكس بلس 1 موجبه، ها هي اكس بلس 1 ملي كتكون موجبه، اذا قيمتها المطلقه شنو هي نفسها، هي اكس بلس 1. اما ملي كتكون اكس بلس 1 سالبه، قيمتها المطلقه هي المقابل ديالها، يعني موان اكس موان 1. او بيان سور الا كان سي اكس كيساوي موان 1، راه اصلا القيمه المطلقه ديال شي حاجه ديال زيرو راه هي زيرو. داكوغ. علاش درت هادشي كامل؟ دابا رجع معايا للانتيغرال. شنو هما لي بورن اللي عندي ولد الحاج؟ عندي من موان 2 حتى لزيرو. شوف لي هنا فين جات موان 2 فين جا زيرو. موان 2 الي لا، اما الزيرو الي لا. اذا انا خصني نحيد القيمه المطلقه باش نقدر نحسب الانتيغرال. القيمه المطلقه ها هو الكتابه ديالها في المجالين موان 2 موان 1 اي موان 1 0. سيتادير بالنسبه لي دابا الانتيغرال ان اش ولا انتيغرال من موان 2 لموان 1. ها هي موان 2 لموان 1. في هذه الحاله في هذا المجال موان 2 موان 1 شحال كتساوي القيمه المطلقه؟ كتساوي موان اكس موان 1 بيان سور اونتر بارونتيز دي دو اكس بلس انتيغرال واحد اخر منين؟ من موان 1 لزيرو. موان 1 لزيرو. في هذا المجال موان 1 زيرو كيفاش عامله القيمه المطلقه ديال اكس بلس 1؟ هي اكس بلس 1. دونك اكس بلس 1 اونتر بارونتيز بيان سور دي دو اكس. وبهذا الشكل غنكون تخلصت من القيمه المطلقه باستعمال علاقه شارب، باستعمال المعلومه اللي تافيشات لكم نورمالمون في ليكرون على القيمه المطلقه كيفاش كنتعاملوا معها باش نتخلصوا منها. كندرسوا الاشاره ديال داكشي اللي وصل القيمه المطلقه. الوغ ماتنون ارو لي بريميتيف. دابا شوف شحال خدمنا وشحال فكرنا وشحال اناليزا باش نوصلوا لي بريميتيف. البريميتيف ديال موان اكس بيان سور، البريميتيف ديال اكس هي اكس كاري سور 2، مع هاد الموان هي موان اكس كاري سور 2. بريميتيف ديال العدد موان 1 هو داك العدد مضروب في اكس. اذا البريميتيف ديال موان 1 هي موان 1 فوا اكس، يعني هي موان اكس. هنايا بيان سور عندي لي بورن من موان 2 لموان 1 بلس شنو هي دابا البريميتيف ديال اكس؟ هي اكس كاري سور 2. بريميتيف ديال واحد في اكس هي اكس. ها علاش لي بارتي ديال لي بريميتيف قلت لكم مهمين وبديت فيهم هما الاولين ودرنا فيهم 6 ديال لي بارتي ولا قلت 7 واقيلا. موان 1 0. الوغ دابا هنا خصني نرد البال. اول حاجه كاين لو بلوس هنا بيناتهم، ها لو بلوس. هنا ارى ليا دابا هادشي كامل اون رومبلاسون اكس باغ موان 1. رد البال، اجي نرومبلاسي بموان 1، ندير موان ونرومبلاسي بالتحتاني اللي هو موان 2. دونك هنايا موان 2 وهنايا موان 1. شويه عليا. الوغ موان 1 موان 1 او كاري، موان 1 او كاري هي 1 مع هاد الموان هي موان 1. دونك هنا عندي موان 1 sur 2. Moins 1, c'est-à-dire plus 1. صافي. دونك نعوض عوضت بناقص 1 وحطيت العيبه ديالي بشويه عليا. دابا غنعاود نعوض باش بناقص 2 بالتحتاني. تخيل معايا ناقص 2 مرفوع للكاري، بيان سور ناقص 2 وداير به الكاري، ناقص غيمشي و2 أس 2 هي 4. دونك سي 4 مع هاد الموان هي موان 4. وموان 4 سور 2 غتسمح لي غنكتب هي موان 2. هنايا موان x, il y a moins 2, c'est-à-dire plus 2. نجيب دابا لهنا نعم سيدي. هذه عطيني نعم سيدي هي نيت، ولكن عوض لي بالفوقاني اللي هو 0 موان التحتاني اللي هو موان 1. راه ليا 0 سي 2 هو 0 على 2 هي 0 زائد 0 هي 0. دونك هنايا غنستغل الفرصه باش نربح شويه ديال ليسباس. دونك الاولى كامله هي 0 موان الثانيه عوض لي بموان 1. موان 1 او كاري هي 1. دونك 1 سور 2. ها هي موان 1 غنعوض اكس موان 1. دونك هنايا سي موان 1. الوغ هنايا الا سمحتوا ليا
هاد موان 2 غتمشي مع بلس 2 هنا، وهنايا عندي موان 1 دومي. دونك باش يكون عندنا الحساب مضبوط، ان في الاول عندنا موان 1 دومي بلس 1 ها هي، هادي زيرو وهادي زيرو. هنايا هاد الموا غيدخل على هادو، دونك موان 1 دومي وحده اخرى، والموا مع هاد الموا غيعطيني بلس 1. موان مع هاد الموا غيعطيني بلس 1. دونك حسابو هذا 1 بلس 1 سي 2 moins 1 demi moins 1 demi هي moins 1. Donc بحال عندي 2 moins 1. إذا l'intégrale n tout simplement égale à 1. Alors نتمنى ليكزومبل الأول ديال لا غولاسيون دو شا اللي كنت تفهم. بيان سور نحقق تاخذ الورقة والستيلو وتعاود المسائل بشوية على بروية، حتى واحد ما مورك عليك باش تزرب. حاول ما كان تاخذ وقتك وتعاود اللعيبات ديالك بشوية بشوية الله يرضيك باش تفهم المسائل. Je pars maintenant l'exemple R. Alors, l'exemple R, normalement, شنو هو الانتيغرال اللي عندنا؟ عندنا انتيغرال مع سي دي كيتحرك منين؟ كيتحرك من موان 1 عندنا عاوتاني لا فالور ابسولي. اذا خصنا نتخلصوا من لا فالور ابسولي. شنو هو جا لي وسط لا فالور ابسولي؟ عندنا الاكسبو دو اكس موان 1. دونك عندي واحد لا فورمول حتما تقدر تكون موجبه تقدر تكون سالبه. كون كان هنا البلس وقلت راه موجبه ومعني ما ندير القيمه المطلقه، ولكن هنا كاين موان. الوغ سو اكسبو دو اكس موان 1 حنا ما عارفينش متى كتكون موجبه متى كتكون سالبه، ولكن نقدروا نعرفوا بيان سور. دونك التحدي اللي عندي عاوتاني شنو هو؟ خاصني نحيد القيمه المطلقه. باش نحيد القيمه المطلقه كيسكو جو دوا فير؟ خاصني ندرس الاشاره ديال داكشي اللي وصل الاكسبو اللي وصل للقيمه المطلقه، يعني خاصني نعرف اش كندير. الوغ دابا غتسمعني مزيان. دابا حنا ما كرهناش نوضعوا جدول الاشاره ديال اكسبو دو اكس موان 1. هنا سي اكس حنا بغينا نعرفوا الاكسبو دو اكس موان 1 فين كتنعدم. هنا غندير واحد الخدمه بسيطه بزاف وسمحوا لي نضرب نضيق المساحه. سول راسك امتى الاكسبو دو اكس موان 1 امتى كتساوي 0. ملي كتكون الاكسبو دو اكس ايكال 1. وهنا غادي نقول للتلاميذ هذا الدور ديال لي ريفيزيون من الربعه الاولين اللي درت ديال الاكسبونسيال. لي ريفيزيون الاولين الا كنتي كخدمتيهم مزيان احنا كنوقفوا عليهم. دونك عندي معادله فيها الاكسبو المجهول هو اكس، اكسبو دو اكس ايكال 1. باش كنحيدوا هاد الاكسبو اللي مبرزطنا بالانان، لحقاش الانان ملي كيدخل كيحيد الاكسبو. دخلتي هنا انان، الجهه الاخرى غيدخل فيها الانان، الانان غيمشي مع الاكسبو. سمحوا لي غادي نعطي النتيجه هنا. اذا اكس اش كتساوي؟ الالان ديال واحد معروف هو 0. اذا فين كتنعدم هاد الاكسبو دو اكس موان 1 كتنعدم الا كان سي اكس هو 0. اذا هنايا غندير 0 وهنا غنجيب 0. ادغوات حتى في ليزيكسبرسيون كندوي على اكسبو دو اكس حتى هي تعامل بها في الليميت نعمل فاش مضروبه الاكسبو دو اكس مضروبه في موجب. اذا هنايا موجب يعني فاش شنو هي الاشاره لاصقه في اكسبو، وهنايا سالب. داكوغ. شنو هو الانترفال اللي عندنا؟ الانترفال اللي عندنا نعم سيدي من موان 1 الان. موان 1 جا من هنا والان جا من هنا. اذا اللي قافز غيعيق اننا الانتيغرال نقسموه من موان 1 0 ومن 0 ل 1 بيان سور، مع الادراك ان القيمه المطلقه كيف تكتب في المجالين. القيمه المطلقه لاكسبو دو اكس موان 1 ها هي القيمه المطلقه. ملي كتكون اكسبو دو اكس موان 1 سالبه، اذا القيمه المطلقه ديالها هي المقابل ديالها. اذا خصك تغير الاشارات ديال كلشي اللي داخل. اكسبو دو اكس مضروب في موجب غيولي مضروب في سالب، دونك موان اكسبو دو اكس. هنا عندي موان 1 يعني غتولي بلس 1. اما ملي كتكون اكسبو دو اكس موجبه، القيمه المطلقه ديالها هي نفسها اكسبو دو اكس موان 1. و بيان سور الا كانت اكس كتساوي 0، الاكسبو ديال 0 هو 1 1 موان 1 سي 0، القيمه المطلقه ديال 0 هي 0. دونك الانتيغرال ديالنا غيمشي نعمل سيدي من موان 1 0 بهذا الشكل، ومن 0 ل 1 غادي يمشي بهذا الشكل. دونك الا سمحتوا لي غادي نقول ار دابا ايكال لو بروميير انتيغرال من موان 1 ل 0 moins expo de x plus 1 d de x plus intégrale واحد اخر من 0 ل 1 l'expo de x moins 1 d de x égal الاكسبو دو اكس. شنو هي لا بريميتيف ديالو؟ معروفه في الطابلو هي الاكسبو دو اكس، لحقاش الاشتقاق ديال اكسبو دو اكس هو اكسبو دو اكس. دونك ملي كنلقى اكسبو دو اكس راه كان اكسبو دو اكس. هاد الموا ما تسوقش ليه، دونك موان اكسبو دو اكس.
لا بريميتيف الاصليه ديال العدد هو داك العدد مضروب في اكس، دونك واحد في اكس هي اكس. ها هي الخدمه الاولى، ولكن ما بين موان 1 و 0 زائد خدمه واحده اخرى. شنو هي لا بريميتيف ديال اكس بو دو اكس؟ هي اكس بو دو اكس. لا بريميتيف ديال موان 1 هي موان 1 فوا اكس، يعني هي موان اكس. ها الخدمه الثانيه، ولكن ما بين 0 و 1. شويه عليا، دونك هنايا غنفهم على انني خاصني نعوض الفوقاني اللي هو 0 موان نعوض بالتحتاني اللي هو موان 1، ندير بلوس نعوض بالفوقاني اللي هو واحد موان نعوض بالتحتاني اللي هو 0. ارى لي هاد الاولى موان عوض ليها 0 اكس بو دو 0. اش قلنا قبيله؟ اكس بو دو 0 سي 1، دونك موان 1 بلوس 0، دونك هادشي كامل عطاني موان 1 بلوس 0. هي ني تعوض دابا اكس باش موان 1 موان اكس بو اكس هو موان 1، دونك اكس بو ديال موان 1 بلوس اكس، اذا بلوس موان 1 سي موان 1. لا دوزيام فورمول عوض لي الفوقاني واحد اكس بو ديال واحد هي اي حاجه اس واحد هي نفسها، 4 اس واحد هي 4، 7 اس واحد هي 7، حتى اكس بو ديال واحد يعني اكس او اس واحد هي او موان 1. دابا بزيرو اكس بو دو 0 هو 1، ها هو موان 0 ها هي. دونك طلع لنا عندنا زيروات غيهمنيونا من الحساب. دابا نشوف واش باقي لي هنا. دونك هنايا عندي موان 1، هنا موان موان سيتادير بلوس اكس بو ديال موان 1. هاد الموان مع هاد الموان غيعطيني بلوس 1، الشيء اللي غيهنيني من هاد موان 1. وهنايا نعم اسيدي عندي بلوس او موان 1 وعاوتاني موان 1 واحده اخرى ها هي. اذا اش عندي نعم اسيدي؟ عندي او من حقي نسبق او، دونك ار ايكال اكس بو بلوس اكس بو ديال موان 1. بغيتي تخليها بحال هكا خليها، بغيتي تهبط الاس لتحت هبط الاس لتحت، يعني تولي اكس بو اس واحد، كانت اس ناقص واحد تهبط تولي اس واحد. موان 1 موان 1 هي موان 2. هذه هي الريزولتا ديال لانتيغرال ار. نتمنى ان حتى هو يكون واضح. غنمشيو دابا نعمل سيدي ليكزومبل اس. ليكزومبل اس اونكور اون فوا عندنا سكون ابل لا فالور ابسولو وسط لانتيغرال. لا فالور ابسولو ما تخليكش تبدل البريميتيف، دونك خاصك ضرب تحيد لا فالور ابسولو. اذا اش خاصك دير؟ خاصك تدرس الاشاره ديال الشيء اللي وسط لا فالور ابسولو. شكون هو الشيء اللي وسط لا فالور ابسولو؟ اكس كاري موان 1. دونك هنا اكس كاري موان 1 نورمالمون في الترون كومان وفي الاعدادي تعلمنا امتى كتساوي زيرو بمعادله بسيطه، سواء باستعمال الطريقه الهامه سواء باستعمال الجدول بيان سور ديال الاشاره ديالها. الوغ على بركه الله اكس كاري موان 1 بغينا نعرفوها امتى كتكون موجبه وامتى كتكون سالبه. اذا فورسيمون عندنا نعرفها امتى كتساوي زيرو. اي حاجه بغيت تعرف دير لها جدول الاشاره، يعني امتى كتكون موجبه وامتى كتكون سالبه، بالزمن خاصك بعدا اول حاجه تعرف امتى كتساوي زيرو. سيتادير نورمالمون الهدف ديالنا هو نوضعوا واحد جدول الاشاره. تبع معايا الفيلم مزيان. الوغ جدول الاشاره خاصو يكون هو هذا اكس كاري موان 1، وهنا غندوي على القيمه المطلقه بيان سور. دونك اكس كاري موان 1، وهنايا اكس كاري موان 1 ولكن القيمه المطلقه باش نعرفوها كيفاش دايره. الوغ دونك الخدمه الاولى اللي غنديرو تو سامبلومون امتى اكس كاري موان 1 كتساوي زيرو. كاين دي زيرات اللي غيحتاجوا هذه المساعده. اكس كاري موان 1 امتى كتساوي زيرو؟ هنا نورمالمون ديما النوع ديال المعادلات حاول تخدمهم باش بالطريقه الهامه بالاحسن، حقاش كاينه اكس او كاري موان 1 نورمال بحال عندي 1 او كاري. اذا ملي كتكون عندك ا كاري موان بي كاري، ا كاري موان بي كاري ها هي غنكتبها هنا. دونك ا كاري موان بي كاري في الاعدادي تعلمنا انها هي اش هي ا موان بي فاكتور ا بلس بي. دونك بحال عندك اكس كاري موان 1 كاري هي اكس موان 1 فاكتور اكس بلس 1. دونك كتساوي زيرو كتعني ان اكس موان 1 فاكتور اكس بلس 1 ايكال زيرو. وفي الرياضيات ملي كتلقى دو بارتي مضروبين بعضياتهم كيساويو زيرو، اذا سوا هاد لا بارتي كتساوي زيرو سوا لا بارتي اخرى كتساوي زيرو. قلت لك مثلا ودي اسمح لي عندي زد فوا تي كتساوي زيرو، باش تنصحني نقول لك سوا زد كتساوي زيرو سوا تي كتساوي زيرو. دونك ملي كيكون الضرب كيساوي زيرو اذا واحد فيهم كيساوي زيرو، وبالتالي هذه كتعني على ان سوا اكس موان 1 ايكال زيرو و اكس بلس 1 ايكال زيرو. يعني tout simplement soit x égale à 1 ou x égale à moins 1. إذا فين كتعمل x carré moins 1
موان زان و ان. دونك هنايا غادي ندير زيرو هنا وغندير زيرو هنا، وهنا غنذكر الوليات بيان سور المسائل ديال الترونكوم عاوتاني. شي حاجه من الدرجه الثانيه انعدمات هنا وهنا، ما بين هنا وهنا كدير عكس اشاره ا. شكون هو ا؟ اش كنقصد بأ؟ كنقصد بأ العدد اللي مضروب في اكس كاري. شكون هو العدد اللي مضروب في اكس كاري؟ هنايا واحد موجب، هنا كيكون العكس ديالو. اما الخارج هنا يعني خارج هاد العباد هاد الجوج هاد موان زعما كتكون الاشاره ديالهم. دونك هادي هي جدول الاشاره ديال شي حاجه من الدرجه الثانيه انعدمات في جوج الاعداد بيناتهم كدير عكس اشاره ا. وشنو هو ا؟ هو المضروب في اكس كاري، وبرا ديالهم يعني الخارج ديالهم كدير الاشاره ديال ا. اذا القيمه المطلقه ديال اكس كاري موان زان ملي كتكون اكس كاري موان زان موجبه، القيمه المطلقه ديالها هي اكس كاري موان زان، لحقاش هي موجبه دونك القيمه المطلقه هي نفسها. اما ملي كتكون سالبه الله يرضي عليك كيكون العكس، تقدر تعمل موان اكس كاري بلس 1، تقدر تبدل لهم الاشاره بحال هكا تصبغ الموجب 1 موان اكس كاري. المهم المقابل ديال هذا. وملي عرفتي هنا كتكون موجبه سي اكس كاري موان زان. الوغ بعد ما وضعنا جدول الاشاره ديال اكس كاري موان زان وعرفنا القيمه المطلقه ديالها كيفاش كتبدل في الكتابه ديالها انطلاقا في المجالات، نورمالمون غادي نشوف دابا الانترفال اللي عندنا شنو هو. عندنا من موان 2 ل 3. من موان 2 ل 3 فين جات موان 2؟ بيان سور موان 2 جات قبل من موان زان. و 3 فين جات؟ جات في الاخر مورا الان. لاحظ معايا شحال من انترفال يكون عندي. غيكون عندي الانترفال الاول من موان 2 لموان زان، الانترفال الثاني من موان زان ل 1، وعاد الانترفال الثالث من 1 ل 3. داكوغ مزيان. دونك سي ان اكزومبل اللي غنقسمو فيه الانتيغرال ديالنا لثلاثه ديال لي زانتيغرال على بركه الله. دونك اس ايكال من موان 2 لموان زان. كيفاش كتكتب اكس او كاري موان زان في القيمه المطلقه ديالها؟ هي اكس او كاري موان زان. هاي سمحوا لي كاين ما كاينش اتساع بزاف، دونك نتادابطاو دي دو اكس بلس انتيغرال لاخر باش من موان زان 1. موان زان 1 اش عندي هاد القيمه المطلقه اش كتساوي؟ هي 1 موان اكس كاري بيان سور دي دو اكس بلس لو troisième intégral اللي غيكون في الانترفال 1 3. اذا من 1 ل 3 اش عندي نعمل من 1 ل 3؟ عندي اكس كاري موان 1 بيان سور دي دو اكس. اذا دابا تخلصنا من القيم المطلقه، خصنا فقط دابا نجبدو لي بريميتيف يعني الدواء الاصليه. الاصليه ديال اكس كاري المعروفه هي اكس على بويسونس 3 سور 3. الاصليه ديال موان 1 هي موان اكس. الانترفال اللي عندي هنا شنو هو؟ موان 2 موان 1 بلس الاصليه ديال واحد هي واحد في اكس هي اكس. الاصليه ديال موان اكس كاري هي موان اكس اس 3 على 3. الانترفال اللي عندي هنا موان 1 اي 1 بلس لا بريميتيف ديال اكس كاري هي اكس على بويسونس 3 سور 3. لا بريميتيف ديال موان اكس موان 1 باردون هي موان اكس. بيان سور دابا الانترفال الاخر هو 1 3. نرد البال نفكر بشويه عليا نكتب بهدوء حتى تبان لي البلان مزيان. دابا على بركه الله. دابا رد معايا البال الحساب الله يرضي عليك. الفوقاني موان 1 على بويسونس 3 بيان سور اس فردي، اذا نقول موان يبقى دونك سي موان 1 سور 3. موان 1 سي بلس 1. دونك الاولى تهنيت منها يعني عوضت باش عوضت بناقص 1. موان غنعوض دابا باش ناقص 2. موان 2 على بويسونس 3 موان 2 كامل على بويسونس 3 اصلا 2 على بويسونس 3 سي 8 والموان غيبقى لحقاش اس فردي دونك سي موان 8 سور 3. موان 2 سي بلس 2. دونك تهنيت من الاولى. دابا الثانيه غنعوض بالفوقاني واحد اكس دونك واحد أس 3 هي واحد دونك ناقص واحد على 3. يعني عوضنا مسلي باش عوض بالفوقاني اللي هو 1 موان احسن نديروها بجوج سطورة ماشي مشكل. دابا هادي نيت غنعوض بالتحتاني اكس موان 1 ها هو موان 1. موان 1 على بويسونس 3 سي موان 1 لحقاش الاس فردي ومع هاد الموان ولات بلس دونك بلس 1 سور 3. مزيان. دونك وحده جوج وحده جوج وهادي باقا ليا هي الاخرى
غنزيد هنا بلس، عوض لي الفوقاني 3 أس 3، 3 في 3 9 في 3 27، أو 3 أس 3 تحيد 3 مع 3 تبقى 3 أس 2 تبقى 9. ها هي 9 موان 3، ها هي موان. دابا تعوض بالتحتاني بواحد، 1 أس 3 هي 1 على 3 ناقص 1. الوغ هاد الحسابات اللي عندنا دابا هنايا غنشوفوا هادشي شحال عطانا. نعمل سيدي غنحاولوا اول حاجه نحيدوا لي بارونتيز، نجمع هذا مع هذا مثلا شويه عليا. دونك موان 1 سور 3 ها هي بلس 1 ها هو، موان مع هاد الموان عطيني بلس 8 سور 3 موان 2 ها هي بلس 1 ها هو موان 1 سور 3. دونك انا دابا هنا موان مع موان عطيني بلس 1 موان غتدخل على تولي موان 1 سور 3. 9 ناقص 3 هي 6 يعني بلس 6. وهنايا نكمل هنا ماشي مشكل، موان 1 سور 3 موان مع موان يعطيني بلس. كاين شي حاجه متقابله؟ لا اظن. واخا عندي واحد في الاخر زيد، و6 هي 7، وواحد هي 8، وواحد هي 9، وواحد هي 10. ها هي 10. دونك هادو حيدتهم. عندي موان 1 سور 3 نزيد عليه موان 1 سور 3 هي موان 2 سور 3، موان 2 سور 3 كندوي على هذا وهذا. وموان 1 سور 3 عاوتاني هي موان 3 سور 3، وموان 1 سور 3 عاوتاني هي موان 4 سور 3. اش بقى لنا نعمل سيدي؟ بقات لينا دونك حيدنا قلنا هاد العشرة هي 1 و6 هي 7، 7 و1 هي 8، 8 و1 هي 9، 9 وهاد الواحد هي 10، و10 وهنا باقا ليا ناقص جوج ماشي مشكل، هي نديرها في الاخر. ها هي ناقص جوج ما غتسلكش لينا. وهنا عندي زائد 8 على 3. دونك كاع المسائل دوزناهم. 10 ناقص جوج بيان سيغ هي شحال؟ هي 8. 8 على 3 ناقص 4 على 3 هي 4 على 3، لحقاش المقام بيناتهم واحد. إذا هذه هي النتيجة. 8 زائد 4 على 3 بتوحيد المقامات. المقام هنا غنضرب في 3، 8 نضرب في 3، 8 في 3 بيان سيغ 24، 24 و 4 هي 28 على 3. هذه هي النتيجة ديال الانتيغرال اس. داكوغ. دونك نتمنى هذه حتى هي تكون واضحه وقدرتوا تفهموا اش كنقصد بعلاقه شال وكيفاش كتنفعنا في اننا نزولوا مثلا القيمه المطلقه. ولكن باش تحيد القيمه المطلقه خصك تعرف ضبط الاشاره. دونك ديجا شي حوايج هنايا راه فيهم طرون كومان حاضر، فيهم البكالوريا حتى هي بيان سور حاضره، فيهم جداول الاشاره حاضره. دونك ديجا هاد المسائل الله يرضي عليكم درب عليهم باش يوليو عندك مسائل بسيطه بزاف. الوغ دابا غندوزو ليكزومبل الاخر اللي بقى لنا اللي هو زد. الوغ زد ما عندناش بيان سور القيمه المطلقه، ما نظنش عندنا قيمه مطلقه، اذا ما غنطبقوش فيها شال، وبها غادي نختموا ان شاء الله ليكزارسيس 3. زد عندي انتيغرال من 0 ل 1 اكس بو ديال 2 اكس موان اكس بو دو اكس دي 2 اكس. بيان سور اول ملاحظه الله شنو هي؟ واش عندي المجموع هنايا ولا الفرق ولا شي حاجه؟ عندي الفرق. اذا كل وحده غنفكر فيها بوحدها. ولكن شنو هما القواعد؟ تبع معايا مزيان اش غادي نقول لك باسكو سي فريمون تري تري امبورطون. معروفه القاعده اللي بسيطه بزاف ديال اكس بو دو اكس. اذا كان عندي الاكس بو دو اكس لا بريميتيف ديالو شنو هي الاكس بو دو اكس. دونك هنا ما نختلفوش فيها نهائيا، متفقين؟ دابا كان عندي اكس بو ماشي ديال اكس ديال شي حاجه اخرى، خاصني نشوف واش ديك الحاجه الاخرى بروميي دوغري ولا دوزيام دوغري تروزيام. المهم بحال كاين بروميي دوغري وما عدا البروميي دوغري. اذا كانت بروميي دوغري من الاحسن تستعمل هذه القاعده. الى تري سامبل، اذا كان عندك الاكس بو ديال شي حاجه الدرجه الاولى يعني ا اكس بلس بي مباشره لا بريميتيف ديالها هي 1 على ا. اذا 1 على العدد اللي مضروب في اكس، وكتعاود تكتب هذيك اللعيبه كيف ما هي اكس بو ديال ا اكس بلس بي. الوغ اعيد. الا عندك اكس بو دو اكس عرفنا البريميتيف ديال اكس بو دو اكس. الا كانت اكس بو ديال شي حاجه اخرى قول ديك الحاجه الاخرى واش بروميي دوغري ولا لا. الا كانت بروميي دوغري من الاحسن تستعمل هذه القاعده. الا كانت ولا لا ديك الساعه تستعمل القاعده الثالثه اللي هي او بريم فوا اكس بو ديال او. كتكون لا بريميتيف ديالها هي اكس بو ديال او اللي درناها في الفيديو السابقين ديجا درناها. دونك عندي هاد جوج قواعد.
غادي يسولفيوني في هاد الانتيغرال زد. بسم الله. دونك زد ايكال اكسبو ديال ا اكس هادي قلت بلس بي لقيت هنا بلس زيرو راه هي بلس بي، دونك ديك بي هي زيرو ماشي مشكل. دونك لا بريميتيف ديالها واحد على ا كيجيو لو رول دو ا سي 2 وكتعاود تكتبها اكسبو ديال 2 اكس موان اكسبو ديال اكس. لا بريميتيف ديال اكسبو ديال اكس راه هي لي بورن نعمس لي دابا سي 0 و 1 ايكال ليماج ديال الفوقاني اللي هو 1 موان ليماج ديال التحتاني اللي هو 0 على بركة الله. دونك هنا 1 sur 2 اكسبو ديال 2 فوا 1 اذا اكسبو ديال 2 موان اكسبو ديال 1 هي او، اي حاجه اس واحد قلنا هي نفسها. دونك هنا سي او. دابا راه لي هادشي عوض ليها اكس بزيرو. 2 فوا 0 سي 0 اذا اكسبو ديال 0 قلنا هنا تكرار سي 1 اكسبو ديال 0 سي 1 و 1 في 1 دومي هي 1 دومي موان اكسبو ديال 0 عاوتاني هي 1. دونك بالنسبه لنا دابا زد يساوي او كاري سور 2. هذا غتضرب في هاد واحد موان او موان 1 دومي موان مع الموان غيعطيني بلس 1. دونك زد ايكال اكسبو كاري سور 2 موان اكسبو ها هي 1 موان 1 دومي واحد ناقص نص هي نص. الوغ هذه هي النتيجة ديال لو ديرني انتيغرال في ليكزيرسيس 3. دونك نتمنى ان لي 12 اكزامبل اللي خدمنا في ليكزيرسيس 3 تكون الحمد لله وضحت شي شويه الرؤيه، او نتمنى ان تكون وضحت بزاف، ونتمنى انكم تكونوا شديتوا لي 12 اكزامبل اللي خدمنا في ليكزيرسيس 3 وعاودتوهم بوحدكم. ماشي مشكل تخطا في واحد في جوج في ثلاثه في اربعه حتى في النص حتى في 10 فيهم ما كاينش مشكل. المشكل هو انك ترفع يديك وتستسلم. نو الفو افوار لا بيرسيفيرونس. ان الله يحب العبد البلحاح. وغتسمحوا لي نكتب هنايا كيف ما كنا كنديروا في لا كلاس دي اند ديال لا فيديو بيان سور، ماشي ديال الدروس ديالنا. ان شاء الله حنا مازال مستمرين ومازال ان شاء الله نعطيو اكثر واكثر. تهلاو.